حنا ما عرفناش علاش كاع داروا لينا هاد الحاله. حنايا تكرفصنا حوايجنا، تكرفسوا كلشي، داكشي اللي كتشوفي فيه انت كتشوفي كلشي على عينيك. ما عرفتش حنا علاش داروا لينا بحال هكا. والمقدم كيجي عندنا، القايد كيجي عندنا، كلشي كيدوزوا من حدانا، ما عمر شي واحد فيهم نعت فينا ولا قال لينا غنخرجوا ولا قال لينا حيدوا ولا حتى حوايجنا ما قالوش لينا جمعوهم. حتى ما عرفتش حنا علاش داروا لينا بحال هكا، داروا لنا بحال شي حشرات. شحال وانتي ساكنه في هاد الكاريان، ومني بغاو يهدموا لكم الكاريان ديالكم واش تشاوروا معكم، واش عطاكم انذار؟ لا حتى واحد ما جا عندنا. حنا نعسنا واحد شويه كنسمع جاو كيقول ها هو جاوي. ملي جاو حنا كنخرجنا لحوايجنا كايرين فوق لحوايجنا. ملي كيهضر راجلي وداو طلعوا داو، والدراري جاو كيهز الحوايج كيهز كلشي. هادي راجلها بعدا ملي جا بغى يخرج حوايج وما خلاوش، جروه وركبوه في السطافيط وداو حتى ل5 العشيه طلقوه. ما خلاوش حتى يجمع حوايجو مع مراته. قلت لك واحد المسؤول فيهم كان هضر معاه ويدور فيا دوره شيطانيه، قال لي الا ما مشيتيش في حالتك دابا غنهبطك. بهذا الاسلوب، لا ما مشيتيش في حالك غنهبطك. انا اختي شاريه براكه هنايا، وانا غير بنت ساكنه غير بوحدي. حتى انا قايمه عليا بفلوس وبانياها وخاسره على رزقي. في الاخر جا عندنا قال لك جات القروه وقفات قال لك غنريبوا لك. قلت له اخويا انا ما تريبش ليا حالي، انا فين غنمشي غنتشرد؟ وفعلا تشردنا، ما عندناش اختي فين غنمشي. وراكي شتي الحاله وراكي شتي حالتنا كيفاش دايره، وحنا في التراب هنايا. تا كيجوا غير اليوم اللي ما جاوش كيجوا كيطيحوا لك هذيك العشاء، حنا مضرقين على الشمس كيطيحوها. انا ناعسه فقت مع 10 لقيت النص كله ريبوه، فقت مع 10 كامل. عاد ولا يقول لنا والله يرحم لكم الوالدين خرجوا حوايجكم. كيفاش غنخرجوا حوايجنا وانت ريبتي النص كامل ديال الكاريان النص ديالو مشى كامل في هذيك القروه كامل دخل. وتيقول لها دوري حيدي عليا هاد الزبل، حيدي عليا هاد الزبل، حيدي علينا الزباله. حنا ولينا حنا الزباله هنايا. حتى شي واحد ما بغى يتصنت لينا وما عارفين فين نمشيو. حنا جالسين انا واختي ما عندناش فين نمشيو. كيقول لك خويو انا جا قال لي سيري بحالك علاش باقا جالسه. انا قلت له خويا ما عنديش فين نمشي. شحال نتوما في الزنقه؟ اختي راه دابا 4 ايام ولا 5 ايام، ما هي صيمانه وحنا في الزنقه. قلت لي يا خويا داروا معنا شي حل، عطونا حتى حنا نمشوا، حتى حنا من حقنا، حتى حنا عندنا العشوائي من حقنا نستافدوا ياك ولا لا اختي؟ مهما ريبتي لي عطيني فين نمشي، مهما تريبتي لي انا فين غنمشي؟ غنمشي الزنقه. حتى انا راه ما عندي حتى واحد، حتى انا بنت قاتلت باش شريت هذيك البراكه، وفي الاخر كتجي تريب عليا وكتقول لي سيري فين غنمشي؟ يمكن كلها مشيت شي دوله اخرى، يمكن كلها خديت، يمكن كلها عايشه احسن من اللي عايشه هنا. وحنا ما عندنا لا ما لا ضو، خاسرين زباله ديال فلوس وتيقولوا لك سيري بحالك. كاين لا ما لا ضو. حنا كنديروا كرارس، راه الكروسه فين كنديروها كنسقوا الماء من عند البوعاره. ما هنا يعني الناس ما كيعطوش الماء صراحه، نقولها لكم بكل صراحه. بوديزا ما كيعطوهاش لي، كنمشيو نسقوا من بعيد باش نجيبوا الماء. وحنا حامدين الله وشاكرينو، غير خلونا حيت حنا ما عندناش اختي فين غنمشيو. حنا راه مكرفسين هنا وراكي شتي الحشر. انا داز البارح داز فوق مني حنش، بقيتها كنشوف فيه، هو غادي وانا كنشوف فيه، الناس كتهرب وانا قاعده كنشوف فيه اختي. يلا وكيقول لك شدوني انا، يلا بغا يريبوا لي البراكه شدوني. كنقول لي خويا انا ما عنديش فين نمشي، حتى انا بنت قاتلت باش شريتها. ودابا انا اختي واش غادا نمشي نشري شي وحده اخرى حيت ما بقاش عندي الجن. انا كنت مرتاحه فيها وقابله على التراب اختي، انا قابله على التراب ماشي مشكل، غير خلونا نعيشوا. كنا ساكنين هنايا وهادي مده شي 5 سنين باش كنا ساكنين. كان كيشوفنا القايد والمقدم وكل شيء عارفين رحنا دايرين برارك هنا، حتى حد ما كان كيهضر معانا. ملي تبدل القايد ودخل هذا القايد جديد جا كيطيح لينا في هاد البرارك هادو وتكرفس علينا وما عرفناش علاش دارنا بحال هكا. وهاد الارض هادي منسيه ما كاينينش مواليها كاع. القايد الاول قال لنا هاد الارض هادي راه حنا بحثنا عليها وراه ما عرفناهاش ديالت، ما هي ديال المخزن ما هي ديال حتى شي واحد. اذا نتوما كنتوا ساكنين عشوائي؟ ساكنين عشوائي، ما عندها لا اوراق لا حتى شي حاجه. هاد الارض هادي عندي وليداتي انا، وعندي المرا ديالي حامله وولدي مريض فيه السرطان. كنت كاري انا في الاول، ولكن راه تغلبت انا، راه المرض والكرا ما كيتلاقاوش. غلبني هادشي ديال كرا خلص السبيطار، ما بقيتش عرفت اش غادي ندير وانا نجي هنا. كنتي انت حاضر ملي بغاو يريبوا عليكم الدواور؟ كنت حاضر
اللي كيهضر ولا يقول شي حاجه كيطلعوه للسطاف. تا حوايجنا ما خلاوناش نخرجوا نطيحوا لنا فوق الحوايج ديالنا. تا مشاو بدينا كنجبدوا في الحوايج اللي لقيناها ولد داو الشماكري داوها. شحال ديال الناس مشاو لهم حوايج من تحت القصدير كيجيو الناس كيجبدوا الحوايج. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في قناتنا ما5 TV وتفعيل الجرس ليصلكم الجديد وزيارة موقعنا www.ma5tv.ma.